نعل ابو الضوجة، لا رسالة لا message. Oh my God، oh my God، no no، شنو هذا البرنامج الاخضر؟ لا، كيك، شنو هذا كيك؟ ينكل ينشرب. Wow، خل اسوي بيه سكر كيك. لك ها، هذا اللي يسوون بيه فيديوهات. ويهي ويهي، يلا يا ضوجة ضوجة، خلينا نصور لنا فيديو ونطق الملل. Hi قيقوز، انا اسمي كاظم الساهر، عايش بكندا، عندي فلوس بالمليارات اطشر بيها منا ومنا. طبعا اني يا دوب عندي وقت، يا دوب صار عندي وقت شويه وصورت لكم فيديو حتى تشوفوني بيه. اي طبعا انا مشغول كلش. صوتي اني قصدي مو صوتكم، لان اني قررت اصور واطلع لكم نفسي شويه. تبا لكم. نعم يا شباب، هذا هو واقع الكيك اللي طلع لنا من جو القاع، واحنا لا ناقصين كذب ولا تفيك. شنو السالفه؟ تابعونا بحلقه جديده من برنامج حشيش محلي. مثل ما عرفت، حلقة اليوم عن برنامج الكيك، برنامج ترفيهي يصورون به فيديوهات قصيرة طولها 36 ثانية، يصورون حياتهم اليومية، يصورون مواضيع حلوة. طبعا الكيك ما ينكل ولا بسكريات، بس يسوي سكر ويصعد المرارة، لأن كالعادة هم استحلوا قوات غريبة الأطوار. الكائنات اللي قاموا يستخدمون الكيك بآخر فترات، يعني صدق يجيبوا لك السكر، ما تعرف ليش وشلون داخلين الكيك. هم الكبير يصور لك فيديو، المهم يصور شلون ما أعرف. الأشخاص الناضجين هم شي يقولون؟ يقولون hi كيك. أما هذول المخلوقات الغريبة، Hello كيكورز. Hi ققز. Hello كيكورز. Hi قيقورز، هذا نعالي جديد يا اخي. كيكو قيقورز، شنو السالفه؟ ماكو ربط بيناتهم. المهم اللي بيهم مغلس فايت على الكيك، عبالك كاميرا ما التعارف، وفاتح لك ام الكاميرا ومغلس مثل فتح لك الكاميرا وبقى صافن ما يعرف شنو السالفه. ومنهم اللي يغصب روحه يصور، عبالك مهدديه شلون ما اعرف. طبعا انا اليوم اول يوم ادخل الكيك، وهذا اول فيديو لي، واول فيديو لي، وما اعرف شنو راح يصير في شهر، لكن تلقوا كل ما هو جديد وممتع من قناتي. Yeah. طبعا هو احلى شيء صاحبنا بهذا الفيديو جايب وياه متكلم يتكلم بالنيابه عنه، وهذا اول فيديو لي، واول فيديو لي. بس تعرفون شنو اكثر شيء مزعج بالكيك؟ لما تجيك الحاته الدلوعه الحبوبه تريد تصور وما تعرف شو تقول، كل نص ساعه تنطق لك كلمه، والفيديو كله 36 ثانيه. شوف هذا الفيديو وامري لله. Hello كيكورز. ليش يعني كيكور كيكور؟ Hello كيكورز، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اني كلش ضايجة وقاعدة بالبيت، okay، ولابسة دشداشة اكيد. وخلص الفيديو واحنا ما افتهمنا شيء. يا دلوعة انتي فاهمة الفكرة غلط. المهم بس هاي هي. هذيك مرة اقلب بالكيك هذيك مرة قاعد اقلب بالكيك واكتشفت لكم شخصية عراقية طراز اول. شفت لكم واحد مشتري الكيك مسميه الكيك العراقي. تن تا تا تا. اهلا بكم بالكيك العراقي. قي قي قي. طبعا الفيديو هو طوله كله 36 ثانية، وصاحبنا صاحب الكيك العراقي مسوي له مقدمة تلفزيونية، اهلا بكم بالكيك العراقي، نرحب بكم، الترفيه، التحشيش، ومسوي له حوار، وبس ناقص له يحط اضاءة منه ومنه. المهم نعطيه حماسة زيادة. السلام عليكم يا شباب، وياكم خالد من الكيك العراقي. بي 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 بي. خالد من الكيك العراقي. بي بي. خالد من الكيك العراقي. بي بي. العراقي العراقي. بي. يا حبيبي هو كلها 36 ثانية، يسوي لك مقدمة وصفحة فيسبوك وعالق أم السالفة. ببساطة أنت فاهم الفكرة غلط. شنو جاي تبث برنامج تلفزيوني أنت على 36 ثانية؟ أو شنو سالفتك؟ حط لي طوط، حط لي طوط، حط لي طوط الأخ. السلام عليكم يا شباب، وياكم خالد من الكيك العراقي. قي قي. طبعا الريوق يا شباب سويته بنفسي. يعني حليب زين بكالسيوم. و تفضلوا طبعا شباب، تفضلوا يلا. هاي الكاتشب همينه شوية بقى كاتشب. يا صاحب الكيك العراقي، شنو سالفتك؟ مسوي لي نص معهم بيضة وتوستايه وقطرتين كاتشب وتقول لنا تفضلوا، يعني شلون مثلا اتفضل؟ شلون اجيت لك من الشاشة؟ ما ترهم السالفة، ما ترهم، انت قاعد بشرق اسيا وانا قاعد بغرب افريقيا، ما ترهم. هلو كيك، شلونكم؟ راح اني طالعه ويا امي دا اسوق. اسوق؟ طبعا دق مطر هنا يمنا. اسوق؟ تسوقين لو تسوقين؟ طبعا يا احلى شيء ما تك مطر، التك الثاني وين؟ لا تبطلين كيكات، لا تبطلين. يلا bye. bye كيك. ليش اخذت النفس؟ يعني شنو راح تقلعين مثلا او شنو السالفة؟ اكو نماذج يصورون فيديوهات على الكيك ويقولون شنو تريدون نسوي بالكيك؟ يا حبيبي هو كله 36 ثانية، يعني شو تريدني اسوي؟ اشتغل رقاصه؟ اللعنة عليكم. عندي سؤال، حوار السين شقد شباك به؟ طبعا هذا شنو سالفته؟ ما تدري، ايش جاي يسأل؟ ما تدري، هو ما ادري شلون شاف الكيك، سبحان الله ما ادري. تدرون انتو؟ همنا ما تدرون. من جديد هلو كيكور. هلو كيكورز، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا انا هسه بالمطبخ. هاي حالتك مستعصية انت فد مرة. هاي كيكورز، انا بالمطبخ وانطتها غمزة القرد الممغوص. طبعا يا الغمزه شنو سالفتها ما ادري، يعني شنو تريد تكذب تقول لا لا انا مو بالمطبخ، لا لا هاي غمزه انا مو بالمطبخ، لا لا تصدقون، لا لا صح اكو مطبخ وراي بس هذا مو مطبخ، مو مطبخ، لا تصدقون. حلو. ما ادري يعني فاتت ذبانه وسويت لها. رفقا بمشاعرنا يا اختاه، رجعي الموبايل شوي لي ورا وعيطي على راحتك. هذا رشاد للمشتهين، رشاد تفضلوا. ليش تستحون؟ قلت لكم صغر الوضع. طبعا هذا شنو سالفته ما تعرف، قال لنا تفضلوا ولفط ام الباقي. شلون شنو تفضل؟ وين نقعد ناكل بسنونك؟ شنو السالفة؟ اخر كيك هذا اليوم شاب عراقي يحاول يتحدى كلب. استنى عمار. طبعا هو بالبداية حاول يتجاوب ويا الكلب، بس اعتقد ماكو تواصل بيناتهم، الكلب كان شوية معصب لان شبهه بصديقه عمار. اخر ابداعات الشباب العراقي بالكيك. وهسه نكون وصلنا الى نهاية الحلقة. اعزائي المشاهدين اتمنى تكون عجبتكم الحلقة، واتمنى اكون ما اسأت لاحد. هاي قيقورز، اهلا بكم بالكيك العراقي. قي قي قي. شكرا لكم ولمتابعتكم، تحياتي لكم، كان معكم احمد من القلب للقلب. Peace. هذا البرنامج برعاية كوكاكولا. يا بوي. المهم يلا نبدي الشباب. هاي كيكز، لا حد لا ينسى يسوي subscribe لهاي الحلقة. subscribe subscribe مو subscribe.